سلام البنات، جيسبر راكم ملاح. اليوم جيت معكم فيديو جديد. كما راكم تشوفوا راني اون فاس لسونتر اكور. جيت نشوف جديد ونبارطاجي معكم اللي وعدتكم الخطره اللي فاتت، لا ديكوراسيون تاع لي طابل تاع لي فيت. قعدوا معايا ما تبعدوش وفرجه مونتاج انيفرسير ومارياج ولا يكون عندكم فرح واحد اخر. فوالا بغيت نعطيكم دي زاستيوس، نعطيكم هكا دي زيدي تدوهم. كيما هادي هذا ستان ديكو شوية انيفرسير. فوالا نحطو دوري، كاين بزاف لي كولور، كاين اون دوري اوسي. هنايا ديروا كاين تاني لي هكا لي زاسيات، تحطوهم هكا بور لي بوتي. تحطولهم des fleurs, des bouquets, voilà, pour décoration, avec un en rose. Des petits comme ça, une petite bouteille comme ça, les fleurs, des étoiles plein les yeux. ديكوراسيون. هنايا تقدروا ديروا لهم لي بالون ولا ديروا لهم المارش تاعهم. هادو ان فات لي في يديروا 3 يورو 99. هما تقدروا تشرو غير زوج ولا هما انا كاع لي كولور اورانج بلو وفي الغوج. تقدروا ديرهم غير ديكوراسيون، تشرو غير وحده ولا زوج ولا اون غروند بوتيل كيما هكا. دير هادي 20 اورو. ها هي لا ديروا فيها لي بور لا طوندونس تاع لي فيت. ميتنون راهم يديروا هادو يحطوهم في لي طابل. ها هي لا تاع الطاوس. ها تشري غير وحده باسكو جو بونس غاليين. شحال يديروا؟ نو يديروا غير 2 اورو. ها هي ديري غير هكا تحطيهم. كاين اوسي كوم سا دي بلوم طاس. جو بونس هادو خادمين هما البنات. كاين هادو بوغ ديكوراسيون تاع لي طابل، ديروهم هكا توزعوهم فوق الطابله. كاين بلان، كاين كيما هكا. فوالا يديروا كاع يديروا 1,99 €. دي بابيون ولا كيما هكا دي فاي. فوالا كاين بزاف الانواع. نتوما وانا غير نوريكم البنات ونتوما تدو هكا. هادو كاع يديروا 1,99 €. كاين لي روبون، يعني لي روبون تاع الديكوراسيون. فيها 12 متر، فيها 12 متر. تاني ديروها وتور كاع صاير داير في الطابله. سي ان روبون تاع 2 متر يدير 1,99 €. كاين كيما هكا دي بيرل اوسي توزعوهم، دي بيرل دو كولور فيرت. وهنا نعطيكم غير في لا كولور هاد الخضره، مي راه كاين بزاف لي كولور. كاين الروج، كاين الجون، كاين شوفوا هذيك شابه لي بوتي. هادي دير 2,45 €. كاين دي بلوم كوم سا سامبل، هنا يديروا غير 1 €. كاين لي كولور تاع فوالا. هادي الا بغيتي ديري لا ديكوراسيون تاع اون فيغ فوالا. هنايا عندكم دي بيتال اون تيسو. فوالا 2,45 €. تاني هكا تقيسوهم فوق الطابله بور ديكوراسيون. وتشرو غير وحده كيما هكا ولا زوج، ديروها في الجوايه ولا هكا ان بوكي ان بو روز كيما هكا نديرو في الوسط. كاين
با مال دو شوز. كاين هكا تاني. غادي نعطيكم في لي كولور الاخرين، غادي نخليكم تشوفوا. هنايا في كما راكم تشوفوا في المارون كلير. فوالا هادو سي دي بوتي بانيي. هيا تشوفوا بالبغودي ديروه الا ما تكثروش بزاف لي زانفيتي شابين هادو تعمروهم. هما تعمروهم وديروهم في لي كوتي بوغ لي فيزيتور لي جو بداتو. هاي تشري غير دير غير ان بوبري 3 زورو 3 زورو تعمريهم شابين ولا كيما هكا. هايا دي ساشي. فوالا نقعدو في لي باني. كاين كيما هكا لي باني تاني 1,40€. فوالا 1,49€. شباب ديرو فيه تاني بور ديكوراسيون. كاين كيما هكا لي باني. كاين هكا 1,49€ aussi. كاين هكا اي صايرين شابين والله. هادو تعمروهم بالدراجي بالحلوى وانتو وتحطوهم لي زانفيتي تاعكم يكونوا كي اللي عندها لانيفرسير تاع الصغار ولا تاع واللي غادي واللي وثاني بوغ السبوع ولا. شابين هادو تاني. هادو قاعد يديروا 1,50€. 1€، ماشي غاليين بزاف. وكاين كيما هكا كاين اللي يدير دي بوكس. دي بوكس فوالا نديرو فيها اون بوكس فيها تاني سامبل. ها هي دير 3€ فيها ساك فانتيزي. والله على باليش فهمتي شحال فيه. المهم فيه اون ديزان فيه جو بونس 10. وكاين كيما هكا ساك ديكو. هذا سي دي ساك ديكو تاني تعمريهم وتحطيهم كاين بزاف الانواع البنات. كاين هكا كبار ولي بيبيتو. كاين غادي نقعدو في لي ساك. غادي نوري لكم شويه تشوفوا غير. هادو كاع 1,49€. كاين هكا تاني سي جولي. سا سيت ان روبون فيه 2 متر تاني شباب ديروه وديروا الديكوراسيون تاعكم اون بوا ولا ميم بور لي بانيي تو اون بوا. سا يجو شابين. جويوس انيفرسير اون بوا. فيها 4. سا سي اون بوا سيت كولور. بور لي باتيم. هنا كيما نقولوا عندنا يديروا السبوع. هنا وهنا شوفوا البنات بور لي ماريي فيف لي ماريي ثاني تحطيها هكا سور لي طابل. يديروا قريب 3€. هادو شويه غاليين الا تشي شحال من وحده. وهادو سي دي بيك دو ديكوراسيون ثاني. ها هما فيها 6 ثاني تكتبي فيها الاسماوات. ها هما كاين في الصغار ثاني. ها هما تكتبي فيهم الاسماوات. اي بور لي روبون كاين كبار. ها هما كبار فيهم 8 متر يديروا 5€. كاين هاد لا كولور. وهنايا كاين في لا كولور روج. هايا تاني كيما وريتكم هما اون كولور روج اللي يبغي روج. هايا دي بيرلون روج. فوالا سي دي بوتي كوكسينيل تاني ديريهم ديكوراسيون سور لا طابل. هما نخليكم تشوفوا شويه. هما هادو دي بليار توزعيهم
هادو تاني دي بول دو ديكوراسيون تاني توزعيهم. كاين دي فوي، كاين دي فلور تاني، دي بيتيت فلور كوم سا. كاين لي روبون تاني 1,49€. وكاين هادو تاني شابين لي روبون ساتين سامبل. ها هما تاني شوفوا شابين بالقلوبه. pour même pour la fête à Saint-Valentin ملاح هاد الديكوراسيون روج. هما لي فلور تاني فيها 10 تاع لي فلور تاني دير غير 1 يورو، دير 4 يورو هادي. كاين عندكم بزاف ها هما لي روبون تاني شابين. هذا عيد الحب ولا شابين هادو 1,80€. تكتبي فيها اسمك واسمه وتحطيها. وكاين هادو لي بوجوار ها هما شوفوا شابين تاني تحطوا غير زوج في هذاك، تكسروا هذاك الروج معاها هما غير باش تكسروا هذيك لا كولور روج تحطيهم. كاين جون تاني كما راكم تشوفوا بالتورنوسول. ها هي هما دي فوي دو تورنوسول يديروا 6€. وكاين لو روبون تاني ها هو لا جون. كاين شابين بزاف صالح. كاين لي بيتال كاع لي كولور ها هما كاع لي كولور اون روج. ولا عندكم لي سامبل لي ساك سامبل. فوالا اون جون اي اون اورانج. نوريكم طابله زوجه تاع ديكوراسيون تاني، ديكوراسيون سامبل تاع انيفرسير. فوالا ها هما هادو سي دي زاسيات تاني تشروهم. ها هما فيهم فيروكي، كاين كاع لي كولور. فوالا سي اون بلاستيك يوزاج يونيك. ديروا فوقهم هادو تاني كاين كاع لي كولور اون بوا كما راكم تشوفوا اليد تاعها اون بلو. هنايا كما غادي نعطيكم هذه دي زيدي. تقدروا تشرو غير ما تشروش هكا حاجه غاليه، تشرو غير كيما هكا تمشيو وديروا فيها فوق البنات اللي باغيين يزيدوا اللي عندهم اليامه تاع الزياده. ان شاء الله يسلكم، ان شاء الله يجيب لهم ساعه تاع السلك. فوالا غير دي زيدي ها هما باش ديروا السبور ولا هما هادو اون جوطابل اون بوا اون فير كيما هكا. هاي ديروها. هنا عندكم وليد اون بلو، الا عندكم بنات ديروه اون روز. ديجا راهم دايرين لكم كاع لي كولور. هنا شوفوا هاد كيما راكم تشوفوا هاد الديكوراسيون راهم دايرينها تاني شابه. نقول لكم بعد لو بري. راها بالدراجه هادي سي دي بوتيت نينورس. فوالا اون فير. هيا البوشون تاعها ما عرفتش شحال يديروا، غادي نقول لكم شحال يديروا. شوفوا كما راكم تشوفوا ثاني لا كولور روز. ثاني نقعدوا غير في الديكوراسيون تاع لي طابل. ها هي دي بول ديكو. ها هي دي بول باليت. ها هما كما كتشوفوا دي فروش. وهادو لي ساك et pour la table et pour les tables كاين دي كومبو روز، كومبو دي روز. ها هما كاين كيما هاد الاشكال يديرو 2,77€. كاين كيما هكا دوز ثاني شابين. كاين يديرو 2,49€ وحده شويه. pour les rubans كاين هكا اون بايت. كاين هكا pour les filles هكا ديروها sur la table. هنا يديروا 2,99€ à 3€. شوفوا
كاين هكا هادو تاع البنات الغاز دي بيبي هنا زوج ب 3 يورو. كاين لي بلين دي تيتين اون غاز. كاين هكا تاني اللي وريتهم لكم كبيره هادو بلي بانس دي ميني اغدواز هما لا دي ميني اغدواز تكتبي فيهم تاني الاسماوات. وكاين لي روبون تاني اون ساتان. كاين هادي تاني شابه دي غيرلاند دو ديكوراسيون. وعندكم هنايا لي كولور هما لي كولور كما تبغوا كما تحبوا كل وحده لو كو تاعها. كاين ديكور هكا 1,45 €. كاين دي بابيون ديكوراسيون هادو البنات كاع تقدروا ديروهم ديروهم سور لا طابل ديكورو بهم. تقدروا تشرو غير حيه حيه ماشي شيت عليكم تشرو 6 ولا 7. شرو غير حاجه حاجه. لي زيتيكات فوالا تاع ثاني ديروهم. وهنايا غادي نروحو للديكو تاع مارياج. هذا كاع بالابيض كما كتشوفوا طابله تاع لي ماريي ولا تاع فوالا. كاين عندكم لي ساك اشكال وانواع. عندكم اون دونتيل فوالا هاكا تشوفون بيان. كاين اون فيلو اون فيلو. كاين دي غيرلاند هما نديرهم سوغ لا طابل. هادو يديرو 2 €. يكون فيهم 2,50 متر دي غيرلاند. كاين اللي تبغي بلا دونتيل هاهي بلا دونتيل بلا دونتيل تاني 3 متر يديرو غير 2,40 €. ديكوراسيون. عندكم دي كور فوالا ديكور نديرو 4 €. كاين لي بيرل اون بلون فوالا تقيسوهم فوق لي طابل. وعندكم هكا دي اون بيير كريستال كما راكم تشوفوا كريستال تاني اللي تبغي فيه حاجات دو كلاس. هادو تقدروا ديروهم غير في الطابله تاع لي ماري. هما لا زوج يديروا 2,49 € ولا كيما هكا. هما شابين البنات. وعندكم لي بوكي فوالا بوغ لي بوكي عندكم هكا. بوغ لي بوكي عندكم كيما هكا يديروا 1,45 € ولا عندكم كيما هكا. هما شابين ديروهم في الطوابل تحطوهم. هما تحطوا غير وحده في الطابله. اذا كاين كيما هكا اون بوا يدهم اون بوا تحطوهم. فوالا نديرو 3 €. هادو شويه تبغي دير بزاف شويه غاليين. كاين هكا